فرتيك الصفوف شفناه ما بيتشكر، ومجروح الضمير إن جنبا بيتحكر. كان الزول نظر خلفه وأمامه وفكر، بيجيب الواعي اللي عند اللي سودة توكر. مشاهد وراء البادية داخل وخارج الوطن الحبيب، رمضان كريم عليكم، بتصوموا وتفطروا على خير، ينعاد علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. حلقة جديدة من أمراء البادية في حضرة ضيوف أخوان لهم مننا التحية والتقدير والاحترام، ياسر اللمين ود الحاج والفاتح الصديق العشاري. حبابكم في أمراء البادية، وحقيقة نحن اليوم سعيدين أيما سعادة نكون في جلسة بين أخوان وأصدقاء وغوالي. ياسر حبابك. حبابك الله يحمد الطيب، حباب المشاهد الكريم، ورمضان كريم والصوم تفطر على خير إن شاء الله. الله يديك العافية. وقول وين الخوة غير تحج الرفيق بدمك الحيل، وين القوة دام في الليك نفرخ سمك، وين اللذة غير ما تجيب غزل في نمك، وين العزة يوم تكسر ضرع ود عمك. الله ما في فايدة. تابع الفارغ حين الجد بيقول لك دعنا والغنى كان ختل الأخوان بفقد المعنى بالحيل والله. همك كان جبل قصد الخلقنا وعنا، والما بدي عدمان ما بيمد حين يغنى والله ما بيمد. سير مدأني في الزمن الكتر عيبه وصبح متشني، همك ضرب بالافراح وباشر غني في هالدنيا ما لاقاني زول متهني. اي والله. حليل ونقاربك بتلقى كتير بالاسباب البعاد يحاربك. عزل خيرة الاصحاب ونقي مشاربك، نجاتك ما سفن غيرك نجاتك غاربك. والله بالحيل. غش الأمة ما بيصنع قدوما ومجد في الريز، الخلايق بالجنس شناجدة شناجدة. حزار تترجى منا الآخرين، النجدة طلبك إياه بتاع رب العباد في سجدة. الله طلبك إياه. أخت الوقزة سيد الواجب ما بيستنى نتها ولقزة. الأخوان مواقف ما متاقة ونقزة، والجود شيمة والعز غيمة واللخو رقزة. يا سلام. أبشر أيام. أبشر والله. دار الضعف بعناية الكريم محفوفة، دروع الرحمة لحظوظ الشقايا عيوفة. أي. إيد الجبنة بتظل في المحن مكتوفة، والطلقة المحتمة غدرك بتشوف. الله ينهاي. جود بالساهلة واحترم العلاه الشيب، ويومك حكمه لا يضيح في مواقع الويب. ما تزعل بهم الجخ وكبر الجيب، ولا تصاحب البدلك للعوج والعيب. يا سلام. قلبك خلي لي هم اللي بهمك فاتح، وبابك برضه للضيفان دواما فاتح. ما تسك الدريب في نهايته مكاتح، ما برو البرد عند الرجال يا الفاتح. الله ما برو. موج المحنة تغرق بالقبيلة خفيف. جروح الخوة ما بيسهل عليك تجفيفه. أي. ما بتمد ايدا من رباها عفيفة، وعين العزة من عرض العماية كفيفة. أي نبشر والله. ما ضر الغوافل غطن بحكلاب، وضرع الرحمة للقلب الخشوع حلاب. أي. الري دافع ليدوف المحب سلاب، والجود قالوا مهراس واللصل غلاب. الله اللصل غلاب. عجل للفزع زي هبرة القلابة، خاوي تود بيحصل في المحن تلابة. أي. ما تسك المناصب تبقى من كلابة، عز الناس سواسي الفقر والجلابة. الله يعز الناس سواسي. أبقى دليل واصبح للدرب قصاص، وكفك خلي لي راس اليتيم مساس. حبل الريدة ما بحمل جبت حساس، والجن قالوا خيلان والعرق دساس. الله العرق دساس. ناكر العشرة ما بتنفع معاي نديته، صاحب الباردة خير منه اللي بيمين ضديته. أيوه. اوعى تخل دراك الباعي هو نديته، والنم كل سماحته بتبقى في جديته. الله في جديته. للحرف المهزل لا تكون راس قايدة. ونفسك لا تفتش عيب بشر متصايدة. نما ما بيحرك للدواخل البايدة، عاد في نظمه يا وتبلش إن الفايدة. الله ما في فايدة. صبر الحر فوق محن بيم مقطورة، والمال ما بيغروه بالقبيل مستورة. بالحق. ما بتناول الليد إن بقت مبتورة، ما هم بالي من رش القبيل ممطورة، ما بتبالي من رش القبيل ممطورة. يا أخي الله يديك العافية يا ياسر يا أخي. يا الفاتح، الزول ده مشى فوق درب سمح خلاص. محمد حبابك الله، حباب ياسر اللمين، وحباب كل مشاهدين برنامج أمراء البادية. الله يديك العافية. وقول لهم رمضان كريم عليكم، الصوم وتفطروا على خير إن شاء الله. الله يديك العافية يا رب. فقد الجار وصل لديارك، جافه المجروح مع مرور الزمن بدعاف. بدعاف. الولد النجيد قالوا الملامة بخافة، والغرقانة كان شاف الزبد بتلافة. بدل ما النوم على حروف الهجة ونصحابة، حق الناس تاخد قيمة وغدر. لأصحابها. والله بالحيل. قبل ما عينة الشر فوقنا ترمي سحابة، الناس تبقى واعية والفتن ما حبابة. والله ما حبابة. شعارنا الوحدة ما فرقنا إلا نكير كراما، يشهد الجن والبشر والطير. يا إن سلام. داير تغني غناك بقول لك خير، تشكر لي قبيلتك وتخت نوز الغير. الزول اللي بيجارك وانت عارفه بعقرك، اي لا يكتر على الباب اللي بيزل نقرك. مهما سيت ظروفك ولا يكتر فقرك، اوعى تخلي راجل في البسيطة يحقرك. يحقرك. إن جاتك مصايب الدنيا دايرة هزيمتك، قلبك كم لبي الإيمان وقوي عزيمتك. قوي عزيمتك. العلا والتكبر إن بقى من شيمتك ما بزيدنك إن ما قلل من قيمتك. والله ما بزيدنك ما قلل من غيرك. قول لي رح نصلي وجارنا ناخد خبر، بدل ما تقول لي بالمال ديل وديلك عبروا. اي غاية الدنيا يا زين فيها حظ الصبر، وتفوت صاحبك بعد نص ساعة تسمع خبر. سمح السامح الناس وانذكر بيهدوه، وكعب الكل ما كعب الكل ما شاف زول بيشوفه عدوه. اي والله. غاية أنا بكره الزول اللي بخاصم أخوه، والشعر اللي بشكر الناس عشان يدوه. والله كعب يا أخي. علمنا الزمن يا المنسي كتر خيره، إن الخملة ما بخاف للرفيق ويكيره. نهاية. طبع الحرة كان نظم البعيد خد سيره، بيتفادى المشاكل عشان سلامة غيره. والله بالحيل. شراب البنجو وانواع الحشيش مو كيف للولد البعيد زهله ويكرم الضيف. بالحيل. اوعى تناقر الجار خلو درجة وسيف، قول شاكلته واصبح ميت الحل. كيف؟ كيف؟ السكر اللي بيخلي الزول يمشي ويترنع، ما بيقرب له ولدا وتفراش ومقنع. بالحيل والله. الزمن اللي بيهزك قدر ما تتمنع، بيوريك الكريم بالفطرة واللي بتصنع. الزمن اللي بيهزك قدر ما تتمنع، بيوريك الكريم بالفطرة واللي بتصنع. يا سلام. ياسر اللمين. حبابك الله. مو هون البليج من الخصيم من دس، ومو هون المرمد لا الظهر ما حس. اي هون اللي الرفيق قطرة ومحاية وام السدودا كان حرن بهين ما بينكس. هنا ما بنقص. حبابك الله. قال جود فراسة من أحسن ثياب نفصل، اي ومهما تسوي نحن معاك وين ما تحصل. بالحيل. فينا النسل من عرق العزاز متنصل، وفينا الجاب عرش بالغيظ قبل ما تحصل. يا سلام. دخالين محن لظلامة نبقى رتينا، مليانين فراسة ومن حساد اختينا. اي الظالم جبر فوق لي حصون احتينا، ونبنيها من غير ساس متينة متينة. متينة متينة. قل للي قالوا لي غمما وصلنا فوق، وما تملون باللقضاب وقعدوا وروق. سووا القاس يفكوا العاصي يجخوا وسوقوا، مهما سيتوا في ظافرين ما بتحوقوا. والله في ظافرين. قيادات نحن ما نولد البقيف قدامنا، ما عدمنا جودنا ولا كتلنا قدامنا. اي نشق الوكرة ما بنخاف يكون إعدامنا، والبدعالة كل مكانه تحت قدامنا. والله البدعالة. الكرة ما بدفح للضعيف بالطابق، يات من فيه ننشل للدريك وبسابق. عليه جبت قول حق مو المهرجل رابق، سكنوا سرية ماها عمارة عاشر طابق. البنعوسة باقية نجيضة ما عدناها، والسكك التخاف رجال قبيل خدناها. الفي جيبنا من شان الرفيق جدناها، نحن الدنيا سينال الليام قدناها. قدناها. انتوا الخير وانتوا العز وانتوا الصفوة، نار الكون مع قلوبكم بتصبح طفوة. بالحيل. عدوكم دابوا بانت له المحن والكف، ولا بهيس ولا بتزور عيون الغفوة. كبيرنا عفيف صغيرنا على الغيم متحكر، تجد غارنا بين عديلك اوعى تفكر. ما بندنا ليزون نشرب المدعكر، ولا بنسوي شان الناس تقول تشكر. يا سلام. بالسريان برطانة وحروفها بجد تعرفوا نبانا كان حال اللطام والجد. هاك آخر حرفنا وهاك كلاما جد، ما نقى نصبنا خالص نحن جد عن جد. اسمكم ظل في لسان الخليقة مخلد، وتركد عزة ما فيكن هجين ومولد. وصفكن فيه غافيات الشعر تتبلد، كرمكن عين لا سمعنابو لا بتقلد. الليدة تلاويكن تظل مفتورة، وتبت تفوت ينابكن قد تكون مشتورة. انتوا در المعززة من محن مستورة، وانتوا الدولة خاتين حكمها ودستورة. يا سلام. اللي عمام صناديدا تقوي ظهرنا، واللي عمام مفاخرا بيها نحن جهرنا. اللي عمام سيوفا فوق عدونا شهرنا، واللي عمام خزاين حين يكسو ظهرنا. اللي خوال سند حين الكتوف انهد، واللي خوال بواتر القاح وفاق فوق حده. اللي خوال محطات الدروب والمد، واللي خوال حكايات اصله ما بنعدو. ما بنعدو. اللي خوان مصدات للبدور تفريقنا، ولا خوان مطاف مرة قصدوا حريقنا. الأخوان شموسا من هضاي بريقنا، والأخوان دلايل يوم نضل طريقنا. انتو اخواني بيكن نصرة الله تظلم، وانتو منكم حق الرجال تتعلم. يا سلام. انتو الليكن الجود طعم أدب وسلم، تقضوا حوائج المدروك قبل يتكلم. يا سلام. عندي اخوان قدمهم للفزع لفاية، عندي اخواني للبردان غطا ودفاية. غطا ودفاية. قافيات الكلام في وصفهم ما كفاية، نشامة نشامة للضيفان بتبقوا حفاية. ما باروا المجادل وصاروا فيه خد جدل، وما ناس ملعبة ولا الفرع قاموا تقدلوا. شيال تقيل ما خدتوا فيه بدل، وكل من جاته محنة شمروا ليها انعدل، وكل من جاته محنة شمروا ليها انعدل. شمروا ليها انعدل. يا سلام يا أخي. يا الفاتح الصديق، الزول ده مشان فوق درب الفخر لا من قلنا كفانا، في حين انه يا اخي دائما الاعتزاز بالاهل وبالقبيله وبالوطن ككل. ونحن لما الواحد يقول نحن والله يقول اهلي، والله ما المقصد بيكون يعني قبيلة معينة. فالواحد من باب الفخر باهله، لكن يعني السودان كله اي فعلا، فالسودان كله وطن والسودان كله اهل. طيب حبابك تاني، وانا برجع لنفس كلامك ده، انه الواحد لما تقول اهلي ما بيقصد قبيلة معينة. بالحيل. والتحيه للشعب السوداني عامة. يا سلام عليك، الله يديك العافية. وبقول هن البسهل الكالفين ما هو مرقب، وهن الدكر الهار الخصيم ومحقب. أهل ينزعلوا النار طار شرارها وتقب شي، وعربا كلامهم تاني ما بيدعم. الله يا شيخ، عربا كلامهم تاني ما بيدعم. سمحين سيرة بين الناس قوية، صلاتنا كيف الفرسة من كل النواحي أحاطنا. يبلص في الدكاكر والمدافع عراتنا، البنسيها طلقنا بتشيل وطاطنا. نهاية نهاية. دقي أنحاس يا خيل في المحاصة، عرضي لأهل الغناهم عندي واجب وفرض. قول له سمح نحن غضبنا كما ترضي، مستودع ذخيرة عناه صاروخ أرض. يا سلام. أهل اللي بيدفعوا المال والمباني الفاخرة، تماسيح لجة يلا البحر. ضربت ايدنا الحضب العقولهم زاخرة، عشيرة خروج بتودي سيد الآخرة. والله بتودي سيد الآخرة. غير الطيبة والفعل اللي بيعجب زين، شومينا بنقلع ساهي حمرة عين. وحاط اسم الله نحن غضبنا يا أبو الزين، قيامة قيامة ما بيختلفوا فيها اثنين. يا سلام. حروف اللي مدحكم سابقة أي وسيلة تكسر ضم مقامكم وتتضح لي قليلة. الحيل. أنا كان قلت أهلي كلمة من نفسي لقصدي العامة ما خصصت بيها قبيلة. نهاية نهاية. دافرين عليه ظهر الخيول وسيوفنا تلمع كالبرق، صامدين وشامخين كالجبال في الحارة تب ما بنندرق. عهدنا نتكاتف سوا لا نزح ولا يوم نفترق، بكل عزة وافتخار إيانا فرسان الشرق. إيانا فرسان الشرق. عربا عباقرة سياد حكم. طردوا التعنصر والجهل. فرسان لغة وراي سديد. حلوا المشاكل بمهل، الطيب والكرم الرفيع. احترتنا وعقل زهل، والله منا العز عز، صدق اللي بيقول العز هل. الله صدق اللي بيقول العز هل. أمجادنا تحتل الغمم، تاريخنا تشهد للبلاد، حاضرنا مخضر بالغيم، ماضينا سيف وقيام حاد. مهما الخصيم ازداد عدد، كون تحالف واتحاد، بلقانا ريح صرصر عذاب، عذب خلاف وصمود عاد. يا سلام. يوم داهم العدو في الوكر واشتد حولهم الظلام، ركضوا كلاشنهم الرطن، ترجم لهم باقي الكلام. ديل منبع الجود والسماح، ما حل بيناتهم خصام، سادوا ملوك الشيوخ عرب، هيبة وتواضع واحترام. سادوا ملوك الشيوخ عرب، هيبة وتواضع واحترام. يا سلام يا أخي، لك التحية يا أخي. الله يخليك. التحية لكل الأهل ولكل اللي بيشاهدوا مراء البادية داخل وخارج الوطن. ياسر أبابك الله يا نرتجيل زهرة بابل المياحة يا حسن بكلام قلبت فرحنا مناحة. ماني براي معلي كلمة لا أنا سماحة، وكتار القج شرك الرياض صب وقماحة. على ما يبدو أي سهم الريد نشل المحيط فيك أبدو. أي أخبر صاحبة الطرف الكحيل يا عبدو إن هواها من جوانا بيصعب يبدو. ويننا وينك بخش في حالة إن تلاقوا عيني وعينك. قربك داير يا شهد الخلايق زينك، إلا زمننا رسم حاجز بيني وبينك. إلا زمننا أراك تتجلي جميل تخلاق ولهجك يا سماح متحلي. أنا كان ما سعد نايم والله حظي مجلي، ما كان بدري بتفارق الديار وتولي. والله ما كان هواك يتدشن جوا قلوبنا مبتي وسحايبك رشن. عينك منهن عين البريد كشن وسهمك قاصد القلب المتيم. ونشن. نشن. وتبسمتي عليها هيات ملاك طليتي وترسمتي. جرحت قلوبنا ليه سم المحب دسمتي، شلت هنانا والنوم اللذيذ قسمتي. الله ينور. حين صفقتي ما حنيتي لينا أراكي ما ترفقتي. يا الفي الريدة شلت فؤادي وتوفقتي، كالك ربي بالزين لا من اتدفقتي. يوم زرتينا عمر الدار نبيك يا فلانة قد مرتينا، جيت وفدت ليه يا الملكة ما شرتينا، طبعك قاسي أصلا ولا ما درتينا. الله طبعك ما قاسي. سمعناكي شلت نميمة وتقولتي، ولا شهدناكي زورتي الحديث أولتي. يا المحتل حرفي ومنه ما تحولتي، ما دقيتي تزالي عني وين طولتي. فصل الخط ومن دنيانا كلها فصلت، وصلها كلامنا لكن الردود ما وصلت. ما وصلت. إن السمحة عادت بها واتف اتصلت تبقى التامنة للسبع العجايب حصلت. ما بتحصل. الجرحت قلوبنا وللفراق قد شهرت، عرفوها الجميع فينا من بدر شهرت. إن السمحة نطقت بالمحبة وجهرت، علامات الغيام الكبرى بانت وظهرت. السكن الضواحي وملكة الأرياف دون جنحت من الريد واد عيافي، غير ما نقوم عليه حدباي ونطوي فيافي، ما بندان غير بين نيات ويافي. أي والله. نزرع نحن لكن الحصاد للغير، تجور الدنيا تظلمنا ونقول لها خير. نقول لها خير. زرت الرادة قلبي وليها جد السير رمز يا بولا يا طلحة ولد خير. الله يدعوه. عثمان أخبر الجعلي ومؤيد وحاتي منه يكج صيوان شان يغيم ماتي. الله يعاويه. السبب المخلي قلبنا للهم كاتم، ختموها محمد لبسوها الخاتم. يا أي من خير كفارة. الأجناس جبيل منابع جوا قلبي بالدم اللي بيقطر طابعي. خلاف فكرة القساوة اللي بيه مرسوم طابعي، كان واجعني خاتما شفت مس فيها أصابعي. خلاف الله جبل يوجع. الأقارب والقلوب اللي وسخت تغص هجراك في عمق المحب غد رسخت. عاجقك سب جور دنياه العن ويسخط من على الرس حاسب الدنيا ضاقت ومسخت. الليل حيل روح والخلايق نامت. والروح في دروب ريد المهتبرة عامت. قامت. إن جات قاد لويزة وداثر الموج عامت، يوم بصمت معاك بس قول غيامي وقامت. وقامت. يا سلام. جات الحفلة. تتقدل زعيم زعيم. جيتها نعمة وداعي المولى ربي ديمة. وقد رقصت معاه صوت اللقاع يا هيمة 16 نزل في خور وقام تقسيمه. بب. نداوة خد. وجها كالقمر إن صح. تعال حسين وبيه لبس النقاب. صح. إن صح. طلع تقرير مؤكد من وزارة الصحة إنه دموع تصلح تبقى موية الصحة. يا سلام. عازقك يا اللي أبوك ما بيرحم اللي عاداه. بيحاول ليك يقرب الظروف بعداه. هو غير ما إنه تايه بالجنون وعداه ما فضل عمود في الحلة ما عداه. نهاية. إذا قلبك رفض أشواقنا الباحل أعرف إنه كالآتي بيكون لنا حل. حله إذا مشيتي والعوازل حله بنساق عادي ويبقى الاحترام في محله. محبتنا اللي عليها بصمنا ويتواعدنا مفروض كان تدرس للي بيحبه بعدنا. روحي وروحه روحين في جسد يسعدنا بيزداد تقارب كل ما تباعدنا. يا سلام. قبيل ظمآن وكان في ريدك استزغاي أجيك بلهفة تغاب والطروف دي لغاي. مضار الوجع بتبين من خلال الغاي بدل الدمعة بتفجر شعرتي الغاي. يا سلام. اتلاقينا وكان للحظة ديك توثيقي إني ملاق قصايد دون خلل تنسيقي. حروفي اللي غوافي النم قعدت السيغي بجيب الليكي في قالب شعر موسيقي. يا سلام. زي دررا تلألئ بلطافا عاملك حتى الغواصة في بحر المحبة وعاملك. أغلتي فينا نحن بنعتذر ونجاملك وريد لو كنت كيبورد المسني أناملك. يا سلام. جات الغاعة في ايديها شايلة كتاب، واحد جنة واحد غنى واحد تاب. وجهك ولون نغابك يا قفلت الباب زي قمر انسطع والتف حول أصحاب. يا نفذ أوامرك دون رجا وتعقيب ما بتاحت بقى حرصوك نغيب. بعد ما شفني غابك من وشيك ما بغيب عرف إنه الذهب فعلا بدور تنغيب. والله فعلا بدور تنغيب. مما مرضت غير فرح البدال تلاشى القلب الشاكي والطرف باكي والروح طاشة. كان ما الدنيا بيت كلبي الملانة بشاشة معقول الفراشة يركبوا له فراشة. معقول الفراشة يركبوا يركبوا له فراشة. يا سلام. استاذن كفاية والله ماني مواصل، كفاية كفاية في الوجع المسكني مفاصل. يا البيناتنا خطيت لوم وكمين فاصل، بتعوز قدر ما اتذكر الكان حاصل. يا سلام. غلطان اللي بفكر شان يفرح خاطرك، وكان مش هقاوة مكتوبالي لا وين قاطرك. باكي لك تمام البال عقب مو ناطرك، والعين ذاتها تنسلم تصابح فاطرك. الفهم الكعب بهينة ما بتعدل، والذهب الأصيل بفضة ما بتبدل. أنا خو الفنجر الفج الكمين يتقدل عز النايرة، أبشر. والتابرم سبيبا هد العز النايرة. تبشر الله تبشر. التابرم حرم سبيبا تبشر. هد الأبشر بالخير حرم. ياسر. طيب البنوت. ايه. بريد من حنان هناهل، بس لي من بيكسر عارفه ما بالساهل. ما بالساهل والله. كتير شتت في دروب غناي متباهل، في الرايدني في اللي انا ردت في المدياهل. الله في الرايد. قلوب كان صافية بطعم الحديث اتحجن، قلوبنا شرادة فوق النار كماين قجن، عيون كان هاني في نوم الغوافن، في نوم العوافن زجن، عيوننا مجافية للغمدة الهنية ولجن. يا سلام. حاجز الريدة بيننا وقاسنا تعداكن، وقدم العزة ساكن للغمم وداكن. قصار حيلتنا ما قدرت تطول مداكن، دي الجسم المغدر غايته والله اداكن. الله الله اداك. بحور آلامنا أطحن بالمآسي بكيلا، تعبنا من الفراق لا زال قلوبنا بشيلا. وحاط اسم الله يا المالك نديد مسيلا، كل ما تراك غير اشعر دموعي بسيلا. يا سلام. ما رضيناها آلامك علي ميها نجاتك عين مؤكدة بالدلائل وباينة. سهر الليل وتقدير الجبال زاينة، ما هن شبه كل الدنيا طبعها خاينة. والله خاين. تجيك تتهادى بتجيك العذابات واردة، ونظراتك تحس سياف للجوف هاردة. ما شاء الله عليك كده يا الغزالة الشاردة، أيضا تاني ما شاء الله وعيننا دي باردة. بس ما نقول لي شوف وين الدروب لي ودن. بلعنا مرارة الفرق السنين ديك عدن. عدن. أخبرنا عسى الأجفان وناير الخد نتقصل وصال بين الدروب سدن. صحيح تاهت مراكبنا العواصف اشتدن، اللي يدينا اللي غيرك قسم ما مدن. صابرين في العذابات قدر ما يمتدن، وثابتين فوق مبادئنا القلوب ما ارتدن، وثابتين فوق مبادئنا القلوب ما ارتدن. ما ارتدن. يا سلام. الله يديك العافية يا سير الفاتح. ونحن على خواتيم تلك الحلقة نسمع شنو، خليك براحتك. طيب نتطرق لدرب الأخوانيات. كويس. تحية لأخواني من هنا. تحية وتقدير لكل أخو عزيز وغالي. طيب أخوي الحين بهاب الجن سمح كان رادك ضربة ايد وصاروخ ما بتعيش كان صادق. بعد ما يقص رقبتك ويعلنوا حدادك بيشيلها لك ويعمر لك ويربي ولادك. ما تباهل لو قال لرفاقته هسه مكنب دارك ودار عجاجة ما وقف مطنب. قال لرفيقه تر لا غادي أبعد وجنب رقد لعدوه بباسطونة جابه مقنب. صوت زئير وضرب الدوشكة والجبخان ضراع البوك لنا اللخ الأرض لخ خان. قال العمر لا ضر العشير لا خان، خسارة المال حباب الربحة الأخوان. والله خسارة المال حباب الربحة. الدرج اللي بيودر سيده قبل نتلو عن ساحة الكلام الناس جميع تنصتلو. أخويا في التواضع ما في زولا مثله عمود الكهرباء اللواه عادي فتله. لا حول. كرمه طبيعي مو النوع اللي بيجوخ بيتكلف ولا النوع اللي بيوعد بالكذب يتخلف. شجاع عمره اللي شين الكلام ألف ما حجزوه من جاره وقعد يتحلف. شجاع عمره يا سلام ليشين الكلام ما ألف ما حجزوه من جاره وقعد يتحلف. الله يشي يا مسامحة. ليك التحية يا أخي الفاتح الصديق، والتحية ليك أخونا ياسر اللمين ود الحاج. ويا ياسر الفاتح بيقول في نص جميل من فتي الرايد الجبيل وبكيك صباح ونهار وليل. من فتي الرايد الجبيل ببكيك صباح ونهار وليل. أيه. قل ليها يا صاحبي الفحيل والله ما فضل لحيل للقوة ساكت متضايق. شهرين وعازقك ما نكر للوجع والشوق احتكر. شهرين وبرغم العكر غير اسمك ابدا ما ذكر، مع انه كان فاقد الوعي. يا العمدة طيف المارسة عسى يوم علي حين عسى. انا عهدي اسباب الاسى مهما علي يزيد قسى بالخير بشيل لك والدعي. عقل المعاك ما لف دار. سكتيه للجن والودار. بالحيل. كان انت اللي قلب دار دايرالي دار الاخرى دار من هسه ابديل النعم. يا سلام. الله يديك العافية والصحة والسلام أخونا ياسر اللمين، أخونا الفاتح الصديق، وتحيات ومحبة وتقدير لمشاهد أمراء البادية. حتى نلتقي في حلقة أخرى، دمتم في أمان الله.